السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي على خير وبخير. والله ندخل معكم نيشان في الفيديو، ما كاين لا هادي ولا هادي. المهم هنايا راني درت هو ندير واحد الساندويتشات كسكروطات دغيا دغيا، الغدا ولا العشاء اللي بغيتو. هنا راني نقرطت الفلفله، قرطت البصله خيزو، وقرطت واحد الفلفله حارة دواور اللي بغا صافي، ودرت الملحة والابزار والزيت ودرتهم طاحوا. وهنا راني مقطعه la dinde، ما عنديش صدر ديال الدجاج، لقيت غير la dinde. اللي عنده صدر الدجاج حسن. صافي قرطته هنا طويل هكا على شكل طول، وكنت مشرملاه بوحدو بالملحه تا هو، الابزار، سكينجبير، الخرقوم، وكنت دايرة له شوية ديال كيتشوب صافي باش هذا صافي. وانا درتهم هنايا تا هما زادوا طاحوا مع ديك البصله والفلفله وهذا. وهنايا راه واحد الشلاضه درتها دغيا دغيا، كان بقى لي واحد شوية د الخص درتها دغيا دغيا. هنا هذاك الكاس راني فيه شوية فيه كيتشوب، فيه المايونيز، وفيه شوية د الحار اللي بغاة، بحال هذيك اللي كنديرو، ديك la sauce اللي كنديرو في ماكدو صافي. وهنا راني دهنت بها هذاك الباكيت الصغير. انا كنحيد لهم دوك الدواور حيت ما كتوصلهمش الماكلة وما تناكلوهمش، غير تيبقاو لاصقين في الباكيت. هنا راه عندي الباكيت انا الصغير صافي. هنا بديت كنهز نديرو، تنفرقت ديك ال quantité اللي عندي، فرقت على دوك جوج باكيطات صغار صافي، عمرتهم. المهم راه تيجي زوين هاد الكاسكروط، واخا تشوفوا خيزو هذا، المهم راه تيجي زوين. دخلوا الخضرة القرعة اللي كندخلوها صافي. انا درتو داك الفرماج هذاك ديال الساندويتش المربع، ودرتو في البانيني وصافي، وراه جا زوين بالصحة والراحة. الماكلة السريعة ملي كتكون الحرارة هادشي اللي كيقضي بها بنادم، هذا ما كان. المهم بالصحة والراحه، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.